فهدول البنات اللي أنا كنت قاعدة معهم كانوا عم يشوفوا أخباري وعم يشوفوا كل شي. تمنيت لو إنه وحدة فيهم قالت لي مبروك، يعني okay حتى لو كانت الكلمة مو من القلب أو إنه الكذب أو حتى إنه هيك بس مجاملة، بس إنه تحكي. فما بعرف انتو برأيكم يعني هيك أشخاص شو ممكن الواحد يعمل معهم؟ إنه لو انتو مكان شو بكون ردة فعلكم؟ إنه انتو شخص عشتوا معه يعني بنفس البيت بنفس المحل 3 سنين، شو ممكن تكون ردة فعلكم عن جد؟ يعني أنا حاليا ماني عارفة، يعني مستغربة هالشي إنه ليش؟ هل ممكن فكرت إنه هل ممكن يعني يكون ما حدا بيتمنى الخير لحدا بهالوقت، إنه ما حدا بيتمناك تكون ناجح، ما حدا بيتمناك تكون إنه أنت قدمت يعني.